السلام عليكم خوتي المشاهدين. اليوم ان شاء الله باغا نقدم لكم وصفه جباره للزكام، زكام الحاد، وهي فص من الثوم. اذا كان عندكم صغار ديروا 2 فصوص، فص من الجنجبيل، وهو هذا بعد ما قشرته وغسلته. هذا هو. هنا نبشروه هنا عصير برتقاله، مبشور زنجبيل، فص من الثوم، مبشور الثوم. نديرو هنا نغلوهم 10 دقائق. هنا بعد ما غليته 10 دقائق هنا نصفوه. هنا بعد ما صفيناه هنا تنجمو تزيدوه العسل، اختياري العسل، ولا تشربوه كيما هكا في الليل كي تمشيو تنعسوا. نتمنى لكم الشفاء العاجل ان شاء الله. السلام عليكم. هذه الوصفه لانسداد الانف. هنا قشور الزنجبيل، وهذا القشور نديروهم في الماء مغلي هنا، وديروا فوطه هكا، وماذا بكم تبخروا عليه لانسداد الانف والزكام. ونتمنى لكم الشفاء العاجل ان شاء الله. والسلام عليكم.